the snow in a one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun is to ride and sing a sleighing song tonight. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، صوت ولاد ثياب جداد وبكرة الحب جديد. بأجواء الميلاد نحن مكملين معكم بكمشة أخبار فنية مع تغريد، والأجواء كلها ميلادية، وضلوا معي. تحية ميلادية لكل متابعي كمشة أخبار فنية مع تغريد من هون من مدينة حيفا عروس البحر. إن شاء الله هالميلاد يكون حامل كل الخير، المحبة، والبحبوحة بهالأعياد المجيدة. وما تنسوا، لكل يلي عم بتابعني، إذا بعدك ما اشتركت بالقناة اشترك بالقناة واعمل like، ادعمنا ب like بهالعيد وخليها هدية من بابا نويل. ومكملين معكم بكمشة اخبار فنية مع تغريد. اطلالتي اليوم من بوتيك دونتيلا شارع الجبل 13 by فريال حيفا. بهالمناسبات الحلوة الميلاد وراس السنة جايبة تشكيلة كتير حلوة كتير بتلائم هالمناسبات. اعملي لها زيارة تطلي بأحلى طلة وتكوني كتير مميزة by دونتيلا. الميلاد هو فرحة الأولاد، ونحن بنتمنى ما ينام ولد جوعان ولا بردان ولا عطشان، ويعيش بعيلة كلها دفى ومحبة، ويعيش حياته بحياته الطفولية كيف ما لازم. وأنا حبيت إنه بهالحلقة ما يطلوا عليكم كوكبة من النجوم اللامعين، ولكن كوكبة أطفال حبوا هن يعيدوا عليكم بطريقتهم الخاصة. شو رأيكم نسمعهم مع سوا؟ يلا. العام وانتم بخير، Merry Christmas، ينعاد عليكم. مع كمشة أخبار فنية مع تغريد. ميلاد مجيد مع كمشة أخبار مع تغريد. Merry Christmas from the United States to كمشة أخبار فنية. Merry Christmas from United States to كمشة أخبار فنية. مجيد مع كمشة أخبار فنية مع تغريد عبساوي. ميلاد المجيد مع كمشة أخبار فنية تغريد عبساوي. وبنهاية المونديال، حتى لو نحن بأجواء الميلاد، ما فينا إلا ما نقول مبروك للمنتخب الرابح. طبعا زي ما بنعرف كل 4 سنين في مونديال، ف hard luck ليلي ما حمل الكاس، وعندك 4 سنين تحضر حالك. وما ننسى إنه المنتخب المغربي عمل مجهود كتير كبير وما حدا بيعرف بعد 4 سنين، ولكن بدنا نقول مبروك كتير كبيرة لحامل كاس مونديال 2022. مبروك كتير كبيرة لفريق الأرجنتين يلي حمل كاس 2022، بفكر أخذوها بجدارة ولعبوا كتير حلو، وللشعب الأرجنتيني كمان. فإذا ما تنسوا إنه كل 4 سنين في مونديال، والفرق يلي بدها تصل رح تصل إذا شدت الهمة ولعبت حلو وتمرنت كمان كتير منيح. 4 سنين نرجع بنتلاقى كمان مرة، ومكملين معكم بكمشة أخبار فنية. لأنه Christmas time أجواءه بتاخذ العقل، ونحن وصلنا لنهاية كمشة أخبار فنية مع تغريد. وزي ما قلت لكم الحلقة كانت هيك ميلادية مهضومة تنعيشكم أجواء الميلاد. Bye.